العربية الأولانية كانت بتاعت البوليس. دي بتاعت البوليس ودي بتاعت المطافي. صح كده. اهلا يا فادي، ازيك؟ وحشتنا خالص. وانتوا كمان وحشتوني. الله، انا زمان ما شفتكوش قوي. الله، امال فين هادي؟ فين؟ ما جاش. حضانه. حضانه؟ هو راح الحضانه وانت ما رحتش ليه؟ علشان عندي اجازه. عندك اجازه؟ هو اللي راح يعني. انا ماشي، ما عندي اجازه. طب يا فادي، طب انت هتجيب لنا لعبه النهارده ولا مش هنلعب ولا ايه؟ هنلعب لعبه. طب انت تحفة. بجد هتجيب لنا ايه؟ ايه ده؟ الله، ايه الكلاب الحلوه دي؟ ايه ده؟ الله، ده جميله قوي اللعبه دي يا اصحابي. ايه ده؟ اتنين؟ ايه ده؟ انت جايب لعبتين يا فادي يا هادي ولا ايه؟ ده كلاب تانيه برضه. الله، ايه الكلاب الكتيره دي يا هادي؟ يا فادي قصدي. الله، ده جميله قوي. بصوا يا اصحابي، ده جميله قوي قوي الحاجات دي. انا بحبها. انا عجباني قوي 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 الكلاب دي، جميله، شكلها تحفه. بصوا عامله ايه ده؟ ايه ده؟ حد خد الحاجة من ايدي. مين ده؟ مين اللي خد الحاجة من ايدي؟ مش عارف. طب تعالوا ما نجيب العلبة دي كده لما نشوف. مسكتك. ايه ده؟ ده هادي. ايه ده؟ انت مش كنت في الحضانة؟ انا خرجت من الحضانة وجيت عشان. يعني انت بتضحك عليا يا فادي ولا ايه؟ استنى. خلاص يا عم، خلاص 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 خلاص. طب لو سمحتوا يلا عشان نفتح العلب بقى. يلا بطلوا هزار يا اولاد. الله، بس بقى بس بقى. نفتح مين يا هادي الاول؟ نفتح دي ولا دي؟ شاور شاور. انا هفتح دي. طب ما احنا ماشي. يا عم اقف بقى هنا، استنى. تعالوا يا اصحابي نطلع الحاجات دي. الله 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 الله. استنى. يلا نطلع العلبه دي كده. الله، ايه ده؟ مش دي الملاهي اللي كنا جبناها قبل كده؟ ما هو في لعبه جميله. يعني دي اللعبه جبناها قبل كده، بس احنا جايبينها عشان الكلاب دول اصحاب دول، بس دي جديده بقى. اللعبه دي جديده. طب شيلي دي، رجعها ورا شويه كده عشان احنا معانا الكلاب. نجيب الملاهي ولا بلاش نجيب الكلاب الاول؟ طب بس خليها شويه، انا هركبها كمان شويه. خليني بس اطلع الكلاب الاول، نشوف الكلاب اللي معانا عشان احنا معانا الكلاب جميله قوي دي. الله، واحدة البنوتة دي، بنوتة جميلة. ثواني بقى، ثانية واحدة يا اصحابي. الله، ده جميلة جدا. دي بنوتة عسل قوي. شفتي عاملة ازاي؟ لونها بينك وراسها بيضة. ودي لونها، وده ولد، ده ولد لونه اخضر. الله، وكمان معانا كمان. ايه ده؟ ده ولد لونه احمر. ايوه. الله، البتاع فضيت خلاص. طيب ماشي، معانا ايه تاني بقى؟ تعالى اما نطلع اللي ورا دول. الله، دي شكلها تبقى لعبه جميله قوي. انا هطلعهم. طب يلا وريني كده. هات، انا امسك لك العلبه. ماشي، ها يلا شد. اساعدك؟ ساعدني. ثانيه ثانيه. الله، نشيل العلبه اخيرا. بس على فكره بصي بقى، شفتي الكلاب الجميله دي؟ ده سايقين عربيات وحاجات، وده صاحبهم ولا ايه؟ على فكره انتوا عارفين احنا جايبين كلاب النهارده ليه يا اولاد يا اصحابي؟ ايه؟ عشان فادي وهادي عايزين يربوا كلاب. ايوه. بيحبوا الكلاب قوي، عايزين نفسهم يربوا كلاب. فجايبين لهم بقى الايه؟ الكلاب دي. الله، بصوا. ايه ده؟ ايه ده؟ اول كلب ده شكله جميل قوي. ده بيشتغل في البوليس ده ولا ايه؟ الله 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 الله، ده في حاجه. ده مختلف عن التانيين. رجليه بتتحرك. مش بس كده. ده ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت شوفي بيعمل راسه ازاي؟ ومش بس كده كمان يا اصحابي، وديله. ايه ده؟ بيعمل ايه ده؟ ورجل كده ورجل كده، وبيعمل ايه ده؟ عايزه اقول لكم حاجه. ايه حاجه مش ايه؟ هو بس. طب استنى استنى، ثانيه واحده ثانيه واحده. ده شكله غريب قوي الكلب ده. الله، شفته عامل ازاي؟ حاجه كمان. حاضر هنجيب، بس استنى ما يعمل له ديله. ايه ده؟ ده شكله حلو قوي. ودو كده. بصي كده كده، ايه اتفتح على الاخر اهو بقى كويس. الله، ده شكله، ده شغال. ده شغال في البوليس. بصي، واخد كام شاره؟ 3 شارات ونجمه. ده بيشتغل ايه؟ شاويش ده ولا ايه؟ بوليس. ماشي. طب يلا وريني معاكي ايه. ايه العربيه دي؟ ده بقى هو سايق العربيه بتاعته ده ولا ايه؟ ولا ده مش هو؟ ده واحد تاني باين. لا، هو. يعني هو سايق العربيه. استني كده. الله، استني كده. الله، ده حلو قوي، يا جميله قوي العربيه دي. بيب بيب. طب ماشي، هنخليها جنبه هنا
وريني بقى البوبي اللي بعده. انا مطافي، انا مطافي. انت المطافي؟ ده زي ده، ده مطافي برضو الاحمر ده. اما هو باين، لا ده واحد تاني، ده رجليه. انا مطافي، انا مطافي. استني كده، بيعمل ممكن يعمل راسه لتحت كده يا اصحابي. بس ديله نونو خالص، ديل بتاعه نونو صغير خالص. صح؟ استنى اما نفتح. ايه ده بيعمل رجليه ازاي؟ الله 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 الله، ده ممكن يعوم ده ولا ايه؟ بيزحف على الارض. الله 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 الله، بيزحف على الارض عشان هو مطافي. الله، ايه ده؟ ده شوف بيعمل رجليه لغايه فين؟ الله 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 الله، ايه ده؟ وراسه بتنزل خالص كده، وعمال حاجات جميله قوي. كمان بقى؟ حاضر، استنى، هو ممكن يرجع رجليه لورا كده؟ طب استنى احنا هنظبطه كده عشان يقف، ماشي؟ هو ده المطافي الاولاني كان بوليس، وده مطافي. هيقف كده يا اصحابي، يلا. في لسه حد العربية بتاعته. الله، ده سايق عربية المطافي. العربية الأولانية كانت بتاعة البوليس. دي بتاعة البوليس ودي بتاعة المطافي. صح كده. ثانية واحدة يا بوبي. الله، ده شكله حلو قوي. جميل قوي العربيات دي، ده حلو قوي. بيب بيب بيب. الله، طب يلا وريني معاكي ايه كمان. يلا. ها، ايه ده؟ ده مين ده؟ ده بتاع ايه ده بقى؟ ده بتاع المخلفات. اللي بيشيل الزباله؟ عمه بتاع النظافه، عمه بتاع النظافه. بوبي قصدي بتاع النظافه. بصي إيه؟ بيعمل رجليه ازاي برضه؟ الله، ده حلو قوي. ممكن بقى لما يعوز يتشقلب كده، يتشقلب يعني. بصي يا اصحابي بيعمل ازاي؟ زي البوبي اللي بيتشقلب ده، عارفاه؟ والله شكله جميل قوي. لونه حاجه كمان، لونه اخضر وجميل. استنى شوفي ديله عامل ازاي؟ ديله بقى ممكن يخش جوه كده، يتحرك لجوه، وممكن يطلع لبره عادي. يلا عشان يبقى اصحابنا. هنجيب ايه؟ طب استني ثانيه واحده بس، اما يقف كده زي بقيه اصحابه. ماشي، هيقف هنا كده يا اصحابي. وريني كده جاي ايه. الله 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 الله، ايه ده؟ عربيه البطا الزباله. مش دي بتاعت الزباله؟ ولا ايه؟ مش دي بتاعت المخلفات؟ ايوه، هي دي بتاعة الزبالة. الله، ده جميل قوي. بي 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 بي. ايه رأيكم في الألعاب الجميلة دي؟ في هادي بيسألكم يا أصحابي. هادي ده اللي هو على الشمال ده بيسألكم، بيقول لكم إيه رأيكم في الألعاب؟ وإحنا طبعًا يا هادي هنقول لك إن الألعاب جميلة. أنتوا نسيتوني. إيه ده؟ في بوبي برتقاني. إيه ده؟ تعالى يا عم أنت. أنا إيه ده؟ طالع من البرتقال. من البرتقال؟ ده بيشتغل إيه ده؟ الله، بصوا بيعمل برضه زيهم. ممكن يعرف يعوم ده، صح؟ وينزل راسه لتحت. الله، ده شوفي بيعمل راسه لغايه فين. الله الله الله، ويديله صغير كده وثابت. طب ارفع راسك يا عم، يلا فوق. بصوا يا اصحابي، البوبي البرتقالي الجميل ده، ده بيشتغل ايه بقى؟ مش عارفين، وريني كده. استنى. الله الله الله، احط الزباله في المخلفات. ده لا، ده مش بتاع الزباله، ده اللي عمه ده اللي بيبني. الناس اللي عارفه اللي بيبنوا البيوت والحاجات دي، ده مهندس بيبني. مهندس. الله، ده حاجه حلوه قوي اللعبه دي. بس هنا ليه لونه اصفر مش برتقاني زي ده؟ تعالى استني كده اما نشوف. دي بتمشي. ده في عجل نونو صغير اهي تحت. الله، شكله حلو قوي العجل ده. طب يلا، انا البتاع خلص خلص. بصوا يا اصحابي، احنا كده معانا. حلوين قوي برضه الكلاب القديمه دي. وريني كده، دول اصحابهم بقى. بس في حاجه، الكلاب دي بتحرك رجليها وراسها وديلها وكده، ودول مش بيحركوا رجليهم، دول بيلفوا راسهم بس يمين وشمال كده. هي عايزه تقول له حاجه الهادي. يلا خليها تقول له حاجه. ايه قالت له؟ ايه بقى؟ قالت له مش عارفه. مش عارفه قالت له ايه؟ مش طب يلا يلا عشان نشوف الحاجات الجميله، البوبي الجميل ده والحاجات العربيات الجميله بتاعتهم. الله، يا عايز تلعب مع هادي، بتحب هادي. يا ترى بقى هادي هيلعب مع مين، وفادي هيلعب مع مين يا اصحابي؟ الله، ده المراجيح اتحطت وبيلعبوا. الله، بصي شايفه البوبي البينك والبوبي الاخضر دول؟ الله، ده جميله قوي. والبوبي الاحمر بيتعلق في المرجحه اللي هناك دي، خليه يترجح كده دي. حاضر. الله، ايه ده؟ الله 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 الله. انا عايزه اقول لكم حاجه. ايه حاجه ايه؟ بصي يا اصحابي، الله، الشجره الجميله دي، ايه ده؟ البومه اللي واقفه على الشجره الخضراء دي بتعمل موسيقى وتغني. الله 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 الله، وده عاوز يركب السكوتر ده، وده عاوز يركب البورد ده. الله، والاحمر شوفي الاحمر واقف فين عشان يتزحلق. بصي، اتزحلق. وممكن يجي من هنا.
ايه؟ شكله جميل قوي. الله، وشفتي بقى ده واقف مبسوط قوي، ده شكله مبسوط، ده لونه اخضر لون الزلاجه دي، بصي شفتي نفس اللون، شكله حلو قوي. والعربيات طبعا واقفه يا اصحابي، هم طبعا كانهم هم دول هم اللي في العربيات، بس احنا هنقول ان هم كلاب تانيين يعني كده وكده. ماشي، كانوا بيبقوا واقفين يتفرجوا يعني. ابنهم اولادهم يعني. ماشي، بس انا مبسوط قوي بالملاهي الجميله دي، وهم كمان مبسوطين قوي يا اصحابي. ايوه، وطبعا فادي وهادي هم اللي جابوا لهم الملاهي دي عشان يلعبوا بيها طبعا. عشان يبقوا مبسوطين، لان فادي وهادي بيحبوا الكلاب. راحوا بقى الحضانه. راحوا بقى فادي وهادي راحوا الحضانه وسابوا الكلاب بقى يلعبوا مع بعض كده في الايه، في المراجيح الجميله بتاعتهم دي. ودلوقتي يا اصحابي ما تنسوش تعملوا لنا لايك تحت الفيديو، كله يعمل لنا لايك بسرعه يا اصحابي، ما تنسوش، وكمان اشتركوا معانا في القناه، اللي لسه ما اشتركش يشترك معانا، ويعملوا ايه كمان؟ يفعلوا الجرس سبسكرايب. ما هي سبسكرايب يعني يشتركوا معانا. ايوه ماشي ماشي. وعارفين يا اصحابي بكره في لعبه جميله جدا مش هنقول لكم عليها. لا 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 لا. طب باي باي باي، قبل ما تقول لكم باي، مع السلامة، باي.